نصيحة: لا تخسروا فلوسكم أوقاتكم على الليفة الخشنة أو حتى المقشرات الفيزيائية على أساس أن تزيل الجلد الميت. هذا الجلد أنتم تحتاجون لحماية البشرة من عوامل خارجية. إزالة الجلد الميت بشكل مفرط بهذه الأشياء، خاصة السكراب، لأن في جزيئات كبيرة تعمل تقشير وتعمل جروح غير مرئية بعين مجردة، تؤدي إلى التهابات وإلى تصبغات معروفة في طب الجلدية. بدل ما تستخدم الأشياء، هناك مقشرات لطيفة مرتين في الأسبوع مثل أحماض الفواكه الجليكوليك أسيد.